يعني صعب انها تتحسب. اوكي، حسام عبد المجيد طالع بركبته في ظهر المهاجم، ولكن المهاجم ايضا بايده اعتقد حاول ان هو يلمس الكره بايده، وبعد كده حصل تغير. من وجهه نظري لو الكره دي ما ارتدتش بهدف لنادي الزمالك الحكم ما كانش هيرجع لها ولا الفار. انما هي دي مشكله التحكيم الافريقي، ان انت بتميل لاصحاب الارض، بتميل لاصحاب الارض. الحكم شايفها على فكره، هي عدم الكاونتر اتاك اللي حصل والهدف اللي دخل هو اللي خلى الفار يعمل عليها تشيك، وهو اللي خلى الحكم يحتسب ضربه جزاء. لان انا في وجهه نظري نادي الزمالك النهارده احرز هدفين صحيحين، ولو هنرجع للهدف اللي احرزه عدي من شيكو بنزا انا اعتقد كانت المهاجم حاول يلمس الكره بايده اولا، وبعد كده الكره انا معاك في ركبه في ظهر حسام عبد المجيد، ولكن وخطا من حسام عبد المجيد. يعني ركله الجزاء احتسبت يعني جراء الركبه او لمسه اليد؟ انا اشوف انها من الركبه، وناس كتير هتندهش. يعني انا لو حكم انا ممكن احسبها، ولكن عشان الكره دي دخلت جول نادي الزمالك الفار راجع ليها، ومشكله التحكيم لكن في افريقيا كان لازم تتوقف الكره حتى يرجع يشوف. معاك انما في كره اتمنى نجيبها اللي هي الهدف بتاع عدي الدباغ. هي مشكله التحكيم في افريقيا، انا ما استريحش الحكم ده بصفه عامه ان هو صاحب الارض بروتكتد. يعني في النهارده حاجات اتحسبت مش في كره القدم، حاجات بس في نص الملعب فاول اوت، حاجات غريبه. انما لو رجعت للهدف بتاع عدي الدباغ اللي سجله من تمريره شيكو بنزا، انا اشوف نادي الزمالك ظلم فيه ظلم مبين. سنحاول ان نعيدها، لكن حتى هي فيها دفع من الخلف. انا بقول لك في دفع من حسام عبد المجيد وركبته في ظهر لا قصدي اللقطه اللي بتتكلم عليها، الهدف الذي سجل لصالح الزمالك. نشوفها. طيب نشوفها. سنعيدها بعد ان يوفرها الشباب اذا كانت متوفره الان. هاي اللقطه كابتن. طيب وسنشاهدها بالاعاده. اوكي، تعال نعكس الوضع يا امين. نعكس الوضع. هو حتى مع الكابتن رفيق، قلنا لماذا لم يصفر في اللحظه، يعني طيب. لماذا انتظر ان يسجل الهدف؟ اوكي، تعال نعكس الوضع. شوف، شيكو بنزا هو اللي في المقدمه والمدافع هو اللي اداله الدفعه دي في ظهر. هل هيحسب بينالتي؟ استحاله. المفروض يحسب بينالتي. لا ده بص، ده السوفت عمليه التكاتف غير صحيحه. لا ده السوفت الحقيقه الصح انه ضربه جزاء لو كانت معكوسه. يعني دي لو معكوسه استحاله كان، ما انا بقول لك خطا، استحاله كان هيحسب بينالتي، استحاله كان هيحسب بينالتي. انما انا زي ما بقول لك في هذه اللقطه كابتن اعطيني رايك في هذه اللقطه. دي دفعه، ولكن انت عارف لو اي حكم انجليزي شاف اللقطه الدوري الانجليزي ما فيهاش والله يضحك. ولكن باجمالي المباراه انا اشوف النادي الزمالك عمل ماتش كبير جدا، ومعتمد جمال قاد المباراه بالشكل اللي هو عايزه. واشوف ان على الرغم من الخطا بتاع حسام عبد المجيد، يعني ناس كتير هتستغرب ان انا بقول ان حسام عبد المجيد ارتكب خطا في الكوره وان هو طلع برجله. قد يكون الكره في ايده غصب عنه لانه كان مغمض عينيه، ولكن الركبه في ظهر المهاجم. انا بقول لك من دلوقتي اهو. انما عمل ماتش كبير، والونش كمان احد نجوم المباراه محمد اسماعيل. خسارتي النهارده مش 1-0، خسارتي في طرد بنتاج، لان بنتاج ورقه مهمه جدا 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 في ماتش العوده. صح. وخلي بالك برضو ان الثلاث نهائيات اللي الزمالك كسبهم في الكونفدراليه او الاثنين اللي قبل كده كان خسران اوي امام نهضه بركان 1-0 وبعدين 2-1، وبعدين بيقدر يعوض استاد القاهره، لان استاد القاهره كل استادات. للامانه كابتن كانت هناك اخطاء تحكيميه في 2024. اوكي، كل استادات القاره الافريقيه تمارس فيها كره القدم الا استاد القاهره، تمارس عليك ضغوط كمنافس من الجماهير المصريه بصفه عامه وجماهير الزمالك بصفه خاصه، وبعد كده تقدر تلعب كره قدم. ده طبعا في اطار وفي كنف الروح الرياضيه. فجماهير الزمالك من دلوقتي عندها استعداد لمباراه العوده، وانا اشوف ان الهزيمه 1-0 قريبه، والنادي الزمالك عمل جيم كبير جدا جدا جدا. وحسام عبد المجيد كان من احد نجوم المباراه رغم الخطا، هو والونش وبنتايج ومحمد اسماعيل. مهدي سليمان لم يختبر النهارده، ده قدرات لمدافعي نادي الزمالك ولاعبي خط الوسط. يمكن كان في بعض القرارات اللي اتخذت خطا من قبل المهاجمين ومن قبل
لعيبه خط الوسط، ولكن نادي الزمالك قدر النهارده ان هو يصل ويهدد مرمى فريق اتحاد الجزائر، واعتقد مباراه العوده هتكون صعبه جدا جدا على الفريق الجزائري. مره ثانيه مشكله نادي الزمالك مش في خلق الفرص، المشكله في ترجمه هذه الفرص الى اهداف. لان النهارده شفنا انفرادات وشفنا كم فرص كبيره جدا. نعم مش هتتواجد لك هذه المساحات في استاد القاهره، ولكن انا اشوف ان نادي الزمالك عمل جيم كبير جدا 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 رغم الخساره. بالمناسبه تحيه للجماهير الجزائريه اللي النهارده عملت تشجيع حتى الثواني الاخيره، ما فيش اي مشاكل حدثت في ارضيه الملعب. وبقول لك من دلوقتي ان مباراه الزمالك في العوده جماهير الزمالك هتكون متواجده وهتؤازر بكل ما أتيت. وهذا شيء